شبابنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. هذا الرجل يعني حيا الله شباب الطيبه، شلع حلع، ماكو هذيك الا شلع حلع بس. رودي، كنا بنقاش انا ورودي. رودي يقول الكمرلي يعتبر نيشان بالجوكر، وانا اقول يعتبر ويا الحمر ما يعتبر نيشان. ماشي، فاحنا نريد ارائكم ولا على السريع هيك. على السريع. على السريع، على السريع، يبيها عشويه. اعطونا رايكم وقولوا لنا اذا الكمرلي هو نيشان بالجوكر لو يعتبر ويا الحمر. تحياتي. شبابنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. هذا الرجل يعني حيا الله شباب الطيبه، شلع حلع، ماكو هذيك الا شلع حلع بس. رودي، كنا بنقاش انا ورودي. رودي يقول الكمرلي يعتبر نيشان بالجوكر، وانا اقول يعتبر ويا الحمر ما يعتبر نيشان. ماشي، فاحنا نريد ارائكم ولا على السريع هيك. على السريع. على السريع، على السريع، يبيها عشويه. اعطونا رايكم وقولوا لنا اذا الكمرلي هو نيشان بالجوكر لو.